السلام عليكم غزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. المهم ان شاء الله فيديو جديد بديتو لكم من الصباح، واخا صراحة كنحط لكم فيديوهات بالليل. ما كرهتش الصراحة تقولوا لي الوقيته اللي كتعجبكم والوقيته اللي كتناسبكم اكثر انني نحط لكم فيها نبقى نحط لكم فيها les vidéos. انا كنشوف بان في العشية كيكون عندي التفاعل اكثر من انني نحط بالنهار، mais نتوما تعرفوا، نتوما غتقولوا لي، نتوما اللي كتشوفوا les vidéos ديالي، donc نتوما قولوا لي عافاكم دابا في les commentaires، نزلوا قولوا لي الوقيته اللي كتعجبكم وكتبغيو انني نحط لكم فيها، بحكم ان دابا راكم عارفين مع القراية مع الوليدات كاينين الناس اللي خدامين، يعني كل واحد والتوقيت ديالو. mais نتوما حاولوا انكم عطيوني الوقيته اللي مناسباكم، وانا غادي ندير بحالها un petit sondage ونشوف الوقيته اللي كلشي متفق عليها، يعني نحاول ما امكن ندير تقريبيا. voilà المهم غزالات ديالي هنايا كيف ما كتشوفوا كنوجد الفطور ديالي كل نهار ورزقو كما كنقول لكم ديما. صراحة هاد الايامات هذا كنحاول ما امكن انني نفطر بحويجات صحيين، نرجع هكا لذاك النظام الصحي، نقادو ال programme ديالنا. ما نكذبش عليكم بقى مأثر فينا الصيف والماكله ديال الصيف وداك النعاس. واخا دابا كنحاول ما امكن انني نعس بكري، ما كيبغيش يديني النعاس لان صافي العقل ديالي تبروغراما انه تينعس معطل. واخا صراحة تنفيق بكري وكلشي، ولكن داك الوقيته د النعاس د الليل مازال ما تضبطاتش ليا. المهم تتقولوا لي طمنوني عليكم حتى نتوما باش نعرف راسي واش غير انا ولا كاينين الناس بعدا كاينه بحالي كما كيقولوا اذا عمت هانت ياكو. المهم غزالات ديالي هنايا فطرت الحمد لله، كليت داكشي اللي قسم الله، ودزت هنايا غادي نجمع الدنيا. هنا كان عندي le grand ménage، كانت السيدة اللي كتعاونني جات هكايا باش نتعاونوا. كان عندنا شحال من حاجة، هادو اللي كتشوفوني كنغسل فيهم راه كنت حاطاهم هكا على برا في الشرجم ديال الكوزينة، حاطه هكا les brosses وكلشي كنحطهم تما كينايا. Mais راكم عارفين تبارك الله مع الغبار عرفتو تغبروا ولاو حالتهم حاله، فدخلت ضربت عليهم بواحد الفركه. هاد المهم شحال من حاجة غادي نرميها بحال دابا هذا كتشوفوني كنشوف فيه، عرفتو اصلا هو راه كان تشق مع واحد المرة حطيته بالجهد وضربته مع الحديد صافي وتهرس. ايوا ولكن شوفوا الله يستر اللي فينا ما مهنينا، انا راه غنرميه ولكن خصني نشلو من الغبرة اللي فيه هاد نرميه. المهم شكون اللي بحالي صافي. هنايا غزاله ديالي اي حاجة غادي نرميها راه كنخشيها تما كاينه، والحويجات اللي غادي نحتفظ بهم راني كنغسلهم ونبدلهم هكا ان شاء الله البليصه، كل حاجة تشد بليصه. صراحة هاد les brosses هادو زوينين، كل وحده منين واخداها كينفعوني بزاف هكا في الغسيل ديال القراعي. الا شي قرعه هكا غارقة شي كاس شي حاجة بحال هكا كينفعوا vraiment. الا لقيتو بحال هاد les brosses هادو من عندي انا غير خذوهم، حيت زوينين هكا كيسهلوا علينا شحال من حاجة والتنظيف ديال شحال من حاجة. بعد مرات هكا les robots كاين اللي كيكونوا هكايا ما كيبغيوش الماء بزاف، mais كيكونوا فيهم هكا شي دخيلات كيخصكم ضروري دوزو هكا شي شيتا ولا شي حاجة، فالصراحه كيسهلوا عليكم مأموريه. المهم انا غادي نضربها بفركه لهاد البلاصة هادي، حيت غادي نشارك معكم الطريقة ديال الغسيل ديال العطريه. كيجوني بزاف ديال التساؤلات، خاولك عافاك ديما كتشاركي معنا العطريه وهذا، ولكن ما عمرك ما شاركتي معنا كيفاش كتغسليها بالضبط. المهم شحال ديال هكا الغزالات منكم بغاو يشوفوا زعما كاينه الطريقة، وحتى بالنسبة les abonnés اللي كيدخلوا جداد فكنقول لكم بعدا كاينه مرحبا بكم. العائلة ديالنا تبارك الله ما شاء الله راه غدا وكتكبر، لهلا يخطيكم عليا، وان شاء الله نكون ديما عند حسن ظنكم بيا ولهلا يحاشمنا يا ربي. صافي غزالات ديالي هنا راه غادي نكمل هادشي اللي كندير معكم. وانتم راه كتشوفوا الفيديو. غادي نضربها بواحد الفركه لهاد le bac هذا، غادي نقية مزيان لانني غادي نغسل فيه العطريه. بزاف منكم كانوا كيسولوني خاول عافاك شاركي معنا الطريقة كيفاش كتغسلي العطريه، كنخافوا نغسلوها تشرب لينا الماء بزاف وتخسر وما تغمل لينا ولا ما تنشفش لينا مزيان بالشمس وهذا. المهم غير خليكم مع الفيديو، انا راه غادي نشارك معكم الطريقة كيفاش كنغسلها، نشارك معكم المراحل كاملين من الغسيل حتى للتنشاف. يلا هانتوما معايا. ايوا هنا الغزالة ديالي غادي ندوز نغسل معكم العطريه ونوريكم الطريقة ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا عندي الفلفله حلوة، الفلفله باش كنصاوبوا التحميره كتكون ميبسه، هذه راه كتباع عند العطار. انا هنا خديت تقريبا نص كيلو، راه تبان لكم تبارك الله كثيرة لان هي راه ما تتوزنش، فداك الشيء علاش كثيرة. خديت نص كيلو. هي الفلفله الصراحة فيها شوية كتبغي يعني الوقت شوية باش تنشف وهذا، فتنفضل ناخذ فيها هكا واحد نص كيلو. كنغسلها مزيان وكنطحنها وكنحتفظ بها في المجمد، ما كيوقع ليها حتى شي حاجة. بالنسبة للغسيل راه نتوما كما كتشوفوا كنعمر هكا الماء في البانيو ديالي ولا ال bol ديالكم ديال البلاستيك، كنعمر عليها الماء مزيان وكندير لها هكا بيديا، يعني غير كتفركوها دغيا دغيا بيديكم باش تحيدوا من هذيك الغبرة اللي كتكون على برا صافي. وكنديرها نيشان في الشبيكه بحال هكا باش تسقطر. هاد الفلفله راه ما كتبغيش الماء بزاف وما كتبغيش تجلس في الماء، وما تخليوهاش تشرب الماء بزاف حيت هي ميبسه ودغيا fragile، دغيا دغيا الا عطلتوها في الماء كتغمال من الداخل، surtout الا ما نشفاتش مزيان ولا ما كانتش عندكم الشمس مزيان. وبالنسبة للعطريه غسلوها ملي تشوفوا ديما هكا la météo واحد يومين قبل، تعرفوا بان كاينه شي شمس، surtout الناس ديال اكادير تبارك الله راه عندنا واحد الشمس ما شاء الله. صافي شوفوا la météo ديالكم وغسلوها نهار قبل وشمشوها، هي كتبغي واحد يومين هكا ديال الشمس من الصباح حتى العشية صافي كتوجد، كتولي هي هذيك. هنا بالنسبة للخرقوم حتى هو درت ليه la même chose، درتو هكايا في un bol ودرت ليه المنقي، كنشلو مزيان صافي وكنحيدو في البلاصة كيف ما قلت لكم. حتى حاجة ما تخليوها زعما ترقدوها في الماء وتقولوا لا تطلق التراب ولا شي حاجة، لا هي دغيا دغيا une fois كتغسلوها كتحيد كتطلق كاع داكشي اللي فيها. وبالنسبة للعطريه ما كندير ليها لا ملحة لا خرقوم لا ملحة لا خل حتى شي حاجة، كنغسلوها غير بالماء بارد. هنا راه وريتكم déjà سكينجبير راه غير درتو في هذاك le bol وطلق التراب ديالو، مازال ما غسلتو ما حتى حاجة. وشوفوا لي هنايا ملي غادي نحيد سكينجبير، شوفوا لي الماء ديالو كيفاش ولا. بالنسبة لسكينجبير نتوما راكم عارفين راه اللون ديالو راه ماشي هو هذا، ماشي هي ديال اللون الاصلية ديالو. وشوفوا هنا كيخرج الماء، خرج vraiment قهوي. هنا راه غادي نعاود ليه جوج ديال الغسلات، غير ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، بغيت غير نشارك معكم الطريقة. الا خفتوا نتوما ديروهم هكا في الصفايات وديروهم وغسلوهم نيشان. هنايا كيف ما كتشوفوا راه كنديروا اي حاجة تغسلات كتسقطر كنديروها في هكا بلاطويات وكنحطها في الشمس. شوفوا الماء ديال السكينجبير كيفاش داير، راه خرج شوية قهوي وفيه التراب من التحت، غير باش تعرفوا تشوفوا زعما كاينه الناس اللي باقيين تيطحنوا العطريه. المهم الله يحسن العوان، كل واحد والظروف ديالو، كاين اللي ما عندوش الوقت، كاين اللي هذا، mais زعما من الاحسن الا قدر الانسان واخا يشري غير هكا كمية شوية قليله ويغسلها وينقيها، اولا من الاحسن الا كنتو غادي تغسلوا العطريه ديالكم خذوا كمية، خذوا ربعه ربعه ولا اكثر وطحنوها، يعني غسلوها مزيان وطحنوها، راه تتدي لكم مده. انا راه حتى كنشوف هكا العطريه قربت تسالي ليا وكنعاود ندير هاد العملية، يعني راه كنديرها مرة في شحال، ماشي زعما كل شهر. راكم عارفين العطريه راه كدوز عندنا صافي. هنا القزبر حبوب حتى هو la même chose، شوفوا الماء ديالو vraiment قهوي، ولتحت هانتوما غنوريكم التخت اللي كاين لتحت، عرفتوا راه شحال ديال التراب. هادشي راه غسلتو وعاودتو وعاودتو. بالنسبة للقزبر حبوب راه كيكون فيه من غير التراب وهذا والوسخ، راه تيكون فيه حتى واحد البخيخيش تيكون لداخل، ديما قلبوا القزبر حبوب. المهم غزالات ديالي هانتوما العطريه ديالي راه درتها في شميشه هكا تشفت، واحد شميشه حارة، واخا كيقولوا هذا ال week-end ان شاء الله غتصب الشتا. المهم واخا صراحة ما غسلتهاش بكري، غتبانوا نبان لكم جبتها هنا جراها تبع الشمس لان ليه ما بقاش عندي الشمس. المهم هانتوما كما كتشوفوا بزير ديالي راكم شفتوا العطريه كيفاش دايرة، عرفتوا surtout هذا عرفتوا هاد المرة صدمني، هذا اللي مسخ صراحة، كل مرة تيكون واحد فيهم مسخ مزيان. هاد المرة هذا راك شفتوا الغيس اللي كان لتحت، هذا ça va الصراحة ça va، وهذا حتى همايا اوف دبان. المهم قلت لكم ها هما العطريه ديالي كتنشف. وبغيت نجاوب على واحد السؤال ديال واحد السيدة عاد قتلتني بالضحك في اخر فيديو حطيت لكم، قالت لي خوله فين حطيتي ديك فرينه ديالك، واش نشراها في الزنقة؟ اي اختي نشراها في الزنقة. عاد راه قريت داك ال commentaire بقيت كنموت بالضحك. المهم راه جاوبتها واحد المتتبعه اخرى قالت لها راه في الجرده، واش عمرك شي حد غينشر فرينه ومسرق في الزنقة في هذا الوقت هذا؟ بعدا au moins كاع قولي السطح قولي هذا. المهم انا البنات راه كنشر، ما عرفتش واش غتسمعوني مزيان ولا لا. المهم انا راه كنشر البنات في الجرده، الجريدة ديال الدار هي فين كنشر هذا الشيء ديالي، وهي اصلا اللي كتشجعني. واخا صراحة ملي كنت في داري اللي قبل كان عندي بالكون مشمش كنت كنشر فيه، الصراحة كان نافعني. ايوا دابا الحمد لله ملي سهل الله راه كنشر هنايا، كنشر في الجريدة. المهم هادي غير باش نجاوب على السؤال ديال ديك السيدة اللي صحاب ليها ناشره الفرينة في الزنقه. المهم هادشي اللي كاين غزالات ديالي. المهم هذيك غادي نخلي العطريه ديالي تنشف، تشمش مزيان. الا ما بقاتش كاع هكايا الشمس وشفتهم باقيين ما نشفوش، راه كنسخن الفران مزيان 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 وكنطفي عليه وكندخل العطريه ديالي، يعني كنخلي الباب محلول، ماشي تسحب لكم نطيبها ولا تخسر ولا هذا، لا بالعكس. surtout هادي كتبغي تغسل دغيا وكتبغي تنشف دغيا، ما كتبغيش تبقى، حيت راكم عارفين هذه راه فلفله فلفله. ولا لا، سمحوا لي راه مع جيت على الشارع. المهم كما قلت لكم هذه راه فلفله كتجي مجففه، يعني ملي كتغسلوها بحال كتعاود تفزقوها من الداخل، خاصها ضروري، surtout هاد الحبات اللي تيكونوا محلولين خاص ضروري تغسلوها دغيا دغيا وتعاودوا تنشفوها، يعني ديروها تنشف مزيان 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 باش ما تغملش. واصلا انا قبل ما نديها تطحن راه تنقلبها مزيان من الداخل، كنحيد الحبات الا لقيت شي وحده فيها الغموليه ولا شي حاجه، وراه كطلع vraiment التحميره غزاله، ما كتزيدوا ليها حتى شي حاجه، غير الفلفله تتغسلوها مزيان وكتنشفوها وكطحنوها. كنردهم انا العطار عند من كنتقدى، كنرد ليه العطريه ديالي كاملة كيطحنها ليا، وهو باش كيعجبني انا هذا العطار هذا. المهم الا بغيتو راه نشاركو معاكم باش كيعجبني، كل حاجة داير ليها الماكينة ديالها، يعني ما تيخلطلكش العطريه مع بعضياتها. سكينجبير ماكينتو، الخرقوم ماكينتو، القزبر ماكينتو، المهم كل حاجة والماكينه ديالها باش كتبقى كل عطريه شاده المذاق ديالها، ما تيخلطش لكم العطريه. هادشي اللي كاين غزالات ديالي، وهذا ما كان. المهم انا جاوبت على السؤال ديالكم، والله الا بغيت غير نشجعكم، راكم شفتوا العطريه vraiment راه داك التراب وداك الشيء اللي تيكون فيها راه ما مزيانش الكلاوي، وحنا ولينا على سبه هذا الوقت هذه، راه vraiment ولينا على سبه دغيا كنمرضوا. ايوا هادشي اللي كاين غزالات ديالي. سمحوا لي على الصداع اللي كاين حدايا، واحد الدويره حدايا كتصلح. ايوا هادشي اللي كاين، وسمحوا لي حتى على الصداع ديال الشارع. غادي نجيب الشبكه، نغطي العطريه ديالي من الفوق، حيت شفتوا راه الدبان بدا كيدور. غنجيب واحد الشبكه. المهم الغزالات ديالي، هانتوما الغزالات ديالي كما كتشوفوا راه درت الشبكة هكايا على العطريه ديالي. انا اي حاجة هكا كنبغي نيبسها كندير فوق منها هكايا الشبكه، surtout الحاجة اللي غنعرف يجي ليها الدبان، واخا البزاره ما غيجيلوش الدبان، ولكن هاد الفلفله غيجي ليها الدبان. صافي درت ليها هكا الشبكة وغادي نخليها دابا تنشف على خاطر خاطرها. ايوا نمشي ندخل انا راه دوختني الشمس. صافي ما بقيت شاركت معكم حتى شي حاجه، ملي غسلت العطريه وخرجتها تشمش ما بقيت شاركت معكم والو. تغدينا الحمد لله وكملنا ال ménage ديالنا. كنبغي هكايا ملي كيكون عندي ال ménage وداك الشيء راه ما تنقدرش نصور لكم بزاف، لان كيكون عندي ما تنكونش لابسه، ما تنكونش دايرة زيفي وتنبقى نتبرزط وانا ال ménage، وملي كيكون عندي الشقة بزاف كنبغي نت concentrer معاه. كنظن ان كلنا هكا كاين. هيا ما عليناش، هنايا جيت العشية هكا غير انا وماما، جينا هكايا المرجان، كانت خاصني هكا شي حويجات وجيت وقلت ندير بكم هكا دويره، بانت ليا شي حاجة ونيت مع الدخلة بانوا لي هاد الكيوسه ديال la marque تيا. هاد la marque راه مغربية بصراحه، زوينين الكيوسه ديالهم، انا مده هما اللي كنستعمل، وفي غزالين غزالين غزالين، غير جربوهم على حسابي، الا لقيتوهم خذوهم. راه بعض المرات كيكونوا برومو، بعض المرات كل مرة وشنو، بعض المرات كيكونوا بشي كدا و20 كدا و80، كل مرة وشنو. المهم ديما خذوهم نتوما في مرجان ولا هذا، راه vraiment زوينين، تيحكوا وما تيهردوش la peau، يعني ما تيجرحوكم ما حتى شي حاجه. ولقيت هادو، عرفتو شحال وانا تنقلب البنات على هادو، هاد les mags هادو كبارين هكا ديال l'inox، مده وانا كنقلب عليهم. كنت كنفكر كاع نوصي شي حد من la famille اللي كاينين، الناس زعما la famille اللي كاينين على برا، كنت كنفكر انني نوصي شي واحد يجيبهم ليا من برا، لان ما لقيتهمش هنا وما عمري ما تصادفت معاهم حتى في شي page انستغرام. ايوا هاد النهار مشيت والله الا رشقاهات لي، لقيتهم في مرجان وفرحت وقلت هكا نشاركهم معكم، لا تكون شي وحده حتى نتوما منكم باغاهم. بالنسبة للثمن خديتهم ب 109 دراهم، الناس اللي غيسولوا على الثمن، واللوينات راه شاركتهم معكم، راكم شفتوهم في الفيديو. صافي غزالات ديالي، هنا راه ما كانش زعما خاصني شي حاجة كثيرة كما قلت لكم، كانت خاصني غير هكا شي حاجة قليله دغيا دغيا خطفناها وصافي. المهم انا غادي ندخل الغزالات ديالي للدار وغادي نشارك معكم داكشي اللي خديت. من بين الحاجات اللي مشيت على قبلهم هما les brosses à dents. صافي la brosse à dents ديالي وفات ليها الوقت ديالها، خاصها تبدل. les brosses à dents normalement راه كيتبدلوا كل 3 mois، على حساب نتومايا. المهم انا الصراحة كل 3 شهور هكا كنحاول نبدلهم. خديت هكايا هادي ديال البومبو، صراحة صدقات زوينة البنات، الا لقيتوها في مرجان غير خذوها، والله الا صدقات زوينة، هي باش كنحك سناني دابا عجباتني بزاف. وبالنسبة لهذوك الاخرين خديت وحده، زعما خديت وحده هكا ليا وحده لراجلي، حيت هذيك ديال البومبو كنت بغيت غير نجربها، صدقات زوينة. المهم هنايا كناخذ ضروري اللولو. ديال تاج التمور، صراحة زوين وبليتكم به. هنايا ال mug اللي خديت حتى هو صراحة زوين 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 بزاف، ديال l'inox من الداخل، غير هما قلبوهم، حيت انا في الاول كنت خديت واحد ولقيتو ما رديتش البال، لقيتو مكرج من الداخل، وملي جبتو درت فيه الماء دغيا صدى. المهم نتوما قلبوا، mais الحمد لله راه مرجان غير حافظي على ال ticket ديالك، راه كيبدلوا لك الحاجة، ما كاينش عندهم مشكل. مشيت بدلته. بالنسبة لهذا المهم لقيت هاد la marque هادي، la marque موكيت ولا موكات ولا je ne sais pas شنو كيقولوا لها، لقيت عندهم هاد hot chocolate اولا chocolat chaud واجد، كتزيدي عليه غير الحليب. ولقيت هاد كاندي شوب، هاد café latte، هذه الصراحة زوينه، déjà مجرباها، هذه اللي اول مرة غادي نجربها ديال المذاق ديال البراوني، وجربتها الصراحة حتى هي وصدقات زويونه. المهم هاد la marque موكات ولا موكيت كيدخلوها مرجان، الصراحة les prix عندهم vraiment رخاصين، très très raisonnables. هذا لقيتو حتى هو ميلك شيك ديال ال fraise، وكاين حتى ديال الشوكولا. هادي اللي كنوريكم دابا ديال les truffles ولا truffes ولا ماشي les truffes، truffles، هادي بنينه بنينه بزاف، déjà مجربه وكتجي خاطره. Sinon pour هاد الميلك شيك زوين، وبان ليا فيه 12 ديال les vitamines و les minéraux، قلت علاش لا ما نجربوش. المهم تنجربو ونرد عليكم ان شاء الله. الحاجة اللي مجربه راني قلت لكم زوينة. صافي هنا الغزالات ديالي خديت غير شي حويجات، خديت هنايا العدس الاحمر، كتبغي هكا ماما كتصاوب به خبيزات. صافي المهم خديت شي حويجات هكا للدار. وهنايا لقيت هاد le sac حتى هو، قلت نشاركو معاكم، صراحة زويون، sac de plage ولا ديال la piscine، زوين زوين بزاف، و la qualité ديالو زوينه، ولقيتو باقي داير شي 39 درهم مع 40 درهم، وغزال تبارك الله وكبيبر، يعني هكا كيهز هكا تكونوا غاديين la piscine ولا البحر ولا، انا بعدا عجبني. المهم خديتو. دابا راه دايرينهم، راكم عارفين دابا هاد الوقيته صافي بدا كيدخل البرد، اي حاجة بقات لهم منها une petite quantité كيسولديوها، وهادو لقيتهم مسولدين، بقاو فيهم واقيلا شي 5 ولا 6 ديال les pièces، خداو منهم الناس حيت صراحة الثمن ديالهم كان زوين. صافي غزالات ديالي هنا دزت كنوجد هكا العشيوه ديالنا، وغنشارك معكم واحد الحاجة. المهم واحد الحاجة كنديرها صراحة كتسهل عليا الاموريه، راكم عارفين كاملين كنطيحوا في واحد النهار تيكون عندنا soit الشغل بزاف على برا الدار، ولا كتكون عندنا الخدمة كثيرة، ولا ما تيكونش عندنا الوقت باش هكا نطيبوا شي وجبة نيت، ولا غير توجدي شي حاجة خفيفة، ما تيكونش عندك الوقت، تبغي غير شي حاجة تكون déjà عندك واجدة في ال congélateur. فانا هاد الطريقة وليت كنديرها مؤخرا وصراحة كتنفعني. المهم هنايا راه غيبانوا لكم بزاف ديال les pizzas، درت وقيله تقريبا شي 6 ولا 8 والله ما عقلت. La pâte صراحة ما صوبتهاش، خصني نرجع نصاوبها، صراحة كنصاوب la pâte زوينة نشاركها معكم ان شاء الله. هنايا خديت غير la pâte من مرجان، راه غادي غنشاركها معكم انا وحده بالضبط. La pâte ديال وقيله اسيلور وبزيت البلدية، صراحة لذيذة بزاف. المهم هنايا كنوجد بزاف ديال les pizzas، درت فيها هكا شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار وشوية ديال الكمون فقط. هادشي اللي كندير فيها، ديال التتبيله اللي كندير فيها، وكنديرها كيف ما كتشوفوا هكا خضرا فوق من البيتزا. Déjà البيتزا راني درت la sauce tomate، بالنسبة la sauce غنشاركها معكم حتى هي خديتها غير واجدة. عرفتوا هذه راه داك العشاء ديال المعاكيز وحتى البيتزا ديال المعاكيز، المهم غيقبلوا عليا وصافي. هنايا كيف ما كتشوفوا درت la sauce ديال ستار، صراحة زوينة هاد sauce pizza ديال ستار في aux épices، لذيذة، هي راه فيها بزاف ديال الانواع، كاينه الحباق كاينه دادي. المهم انا هذه ديال les épices عجباتني ولذيذه، داكشي علاش شاركتها معكم. بالنسبة للبيتزا راه كندير فيها كيف ما كتشوفوا البصله خضراء، الفلفله خضراء، والكفته حتى هي كنديرها خضراء باش هكا ما كتنشفش، حيت الكفتة الا طيبتوها ودخلتوها للفران كيزيدها الطياب صافي كتنشف بزاف. هنايا بالنسبة للزعتر حتى هو راه déjà مشاركاه معكم من يامات من رمضان، وهذا راه كيتباع هكا واجد، mais غنشارك معكم ان شاء الله واحد الزعتر اخر طبيعي وحسن، كيجي رائع في البيتزا، عطو واحد البنه واحد المذاق فيه رائع. صافي غزاله ديالي. المهم بالنسبة للفكرة اللي بغيت نشارك معكم هو انني ديما هكا ملي كنكون غنصايب des pizzas كندير هكا قياس واحد 3 ولا 4، كنديرهم هكا زايدين، وكنغلفهم، كندير لهم السلوفان وكندخلهم ال congélateur وكنخليهم عندي هكا واجدين. كيف ما قلت لكم بعض المرات كيكون عندكم شي شغالات، كيكون عندكم des rendez-vous، كتكون عندكم خدمة، ولا كتكونوا غير عيانين شي بعض المرات، غير مرضتي au moins بعدا كاينه وليداتك هكا تتلقاي هكا واحد البيتزا، سمحوا لي، اللي انت موجداها في الدار وعارفه شنو دايرة فيها، احسن. احسن من هذاك الشيء ديال الزنقة اللي كيتباع واجد. كتبغي غير شي حاجة تجبديها وتسخنيها ولا انا بحال دابا هذه كنجيبها كندخلها للفران، كتجيني ساهله، كطيب ديك الكفتة دغيا دغيا كطيب صافي، والفرماج اللي كندير فوق منها حتى هو كيذوب. المهم هذه الفكرة انا بغيت نشاركها معكم حيت انا كتنفعني ونافعاني. كل مرة شنو كندير، مرة كندير بيتزا ديال الكفيته، هاد المرة درت كفيته، مرة كندير ديال الطون، مرة كروفيت، داكشي اللي متوفر عندي في الدار كنديرو. كنقول نايضه نايضه ومصوبه مصوبه، اجي نصاوب بعدا واحد 3 ولا 4 نخليهم secours عندي هكايا ينفعوني في النهار اللي نكون فيه عيانه ولا ما مسالياش. هنا بالنسبة la pâte خديت هادي ديال اسيلور، صراحة زوينة بزيت البلدية، انا وريتها لكم حتى هي الا بغيتو تاخذوها. وكنستعمل حتى هادي ديال الدقيق الكامل حتى هي صراحة كتعجبني. هذيك ديال الزيت البلدية كتعجب راجلي، هو كيبغي الدقيق الابيض، انا صراحة كيعجبني الدقيق الكامل، كنعتمدوا ليا ولولدي صافي. هادشي اللي كاين غزالات ديالي. ضروري راكم عارفين بيتزا الموتزاريلا، صراحة واحد الموتزاريلا كنستعمل زوينة ديال Or Blanc، الا لقيتوها هكا في les grandes surfaces جربوها، قول لهم يعطيكم شوية هكا ذوقوها وشوفوا. انا كتجيني زوينة، الثمن ديالها مناسب وحتى المذاق ديالها زوين وكتعطي ديك التعليكه، كتجيني انا هي احسن من ديال Gastromix. المهم انا هذا هو رايي وانتم تعرفوا، واللي مجرباها تقولها ليا صافي. كندير هكا انا البيتزا كيعجبني نخلط فيها الفرامج، كندير فيها موتزاريلا، كندير فيها ايضام مازدام وتا الكوده، كنخلطهم كاملين هكا كنحكهم وكنديرهم هكايا في البيتزا ديالي. صراحة كيجيو كيعطيو واحد المذاق زوين، كيعطيو، والموتزاريلا هي اللي كتعطينا ديك التعليكه صافي. كيف ما شفتوا الغزالات ديالي غادي نكمل les pizzas ديالي، هادوك اللي غادي ندخلهم نطيبهم في الفران، غندخلهم يطيبوا، غادي ندخلهم يعني كتدخلوهم غير واحد شوية، سخنوا الفران مزيان ودخلوهم. une fois تبان لكم كفيته طابت الفرماج داب صافي كتخرجوهم، يعني ما تياخذوش معكم الوقت بزاف. وهنا كيف ما كتشوفوا غزالات ديالي ملي خرجتها من الفران غادي نضيف ليها هكايا شوية ديال الفرماج. انا الصراحة كندير غير الموتزاريلا في الاول حتى كتخرج البيتزا سخونة، وكندير فوق من داك الثلاثي ديال les fromages اللي شاركت معكم اللي قلت لكم كنخلطهم، كنديرهم كنخليهم يذوبوا، ولا شفتهم كاع ما دابوش كندخلهم دغيا غير في الفران مطفي حتى كيذوبوا، لان الفرماج ما تيبغيش يذوب بزاف، une fois كيذوب كيقصح ما تيبقى فيه حتى شي مذاق. والاخرين غادي ندير ليهم هكايا السلوفان مزيان وكندخلهم ال congélateur حتى كيجمدوا. تقدروا تجمدوهم بحال دابا تدخلوهم هكا في شي بلاطو حتى يجمدوا، كيجيكم اسهل ملي كيجمدوا مزيان. وهذا كتلصق ديك la sauce مع الفرماج مع الكفتة مع داكشي كيلصقوا، كتجيكم ساهله في l'emballage ديالها. تقدروا تخشيوها ديك الساعة الا عندكم des sacs de congélation كبار كتدخلوا فيهم بيتزا ديالكم، sinon كتلويو عليها السلوفان مزيان وكتدخلوها، ما كتشدش بلاصة في congélateur وغتنفعكم. غير جربوا هاد القضية والله الا غادي تنفعكم وترحموا لي عليها الوالدين. نهار غتوحلوا طيحوا en panne غادي تلقاوها بحال دوك les pizzas surgelées اللي كيتباعوا واجدين. انا بعدا ما كيعجبونيش، كيجوني ما فيهم حتى شي مذاق، كتجيني هذه ديال الدار احسن. يعني كيف ما قلت لكم راه كل مرة شنو كندير فيها، مرة champignons، داكشي اللي متوفر عندي كنستعملو في البيتزا. وكانت هذه الفيديو ديال اليوم، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.